Dans le cadre de la poursuite de l'enquête ouverte par la DGSN dans l'affaire de l'assassinat du jeune Jamel Ben Smaïl à l'Arba Nathiraten, les services spécialisés de la Sûreté nationale ont procédé en un temps record à l'arrestation de 25 autres suspects en état de fuite dans plusieurs wilayas du pays. Il s'agit entre autres de 2 individus arrêtés par les services de sûreté de la wilaya d'Oran alors qu'ils s'apprêtaient à quitter le territoire national. L'enquête préliminaire diligentée par les services compétents de la Sûreté nationale avait permis à ce jour l'arrestation totale de 61 suspects impliqués à différents degrés dans l'homicide, l'immolation et la mutilation d'un cadavre, la destruction de biens et la violation d'un siège de police. Les mêmes services ont pu récupérer le téléphone portable de la victime. L'exploitation de l'appareil a permis aux enquêteurs de découvrir des informations étonnantes sur les véritables mobiles du meurtre du jeune Jamel Ben Smaïl qui seront révélés par la justice ultérieurement en raison du secret de l'instruction. La DGSN a également fait savoir que l'enquête a permis de découvrir qu'un réseau criminel classé comme organisation terroriste est derrière le plan ignoble de l'aveu de ses membres arrêtés. Je vous laisse écouter quelques-uns de leurs aveux. كان سيبطون 91 بالحرج الجزائر راسي تشوف إلى دولة بعيدة أنا كي دخلت للداخل من الأول كي دخلت دخلت واحد صعب شفت الغاشي كاع يطابعوا كي دخلت هنا من التاقة هذاك الطفل اللي كان يجيب له عطاني الموس وما فهمتش كاع كيفاش ديتو والله ما على بالي كاع كيفاش كي دخلت للداخل شغل زيدو يحطوه لي الداخل يقولوا لي ها أنا غير دخلت للداخل صح ضربت الزوج دخل هنايا كنت هنا كنت الأول دخل فيتو بعد هذاك ما قلت له عدلت لنا هكذا قال لي والله ما على بالي قال لي والله غير خاطيني يا خويا والله غير خاطيني اللي عطاني الموس ولدي طاهر او داير التطواج كاع يديك في لحمو كاع يديك وكان لابس كاسكيطه بلو دايره ان كوتي زيو بلو و فيرمون ابري واحد 19 سنه خفت على اساس خفت الغاشي يعاقلوني يما خافتني قلت لي وليدي انا خفت عليك باش ما يديروا لك هولي سمحوا لي غلطت سمحوا لي غلطت وندمت وبكيت وندمت الله يرحمه والله ماشي قاضي باش نقول له انا ولا لو كان قاضي باش نقول له انا في المواسير مازال ما فهمتوش انا السينيك هاي 23 اللي عجب الشرع هو تيجي راش لومباري وصلت الكوميسارية لقيت كثير من الناس في الداخل وانا دخلت لقيت المرحوم في القاعة قدام الفيطو ضربتوه سمعنا الغاشي قال لنا نروحو نديوه لابلاصة تاع بن رمضان ونحرقوه وكركرتو مع صاحبي البلاصة تاع بن رمضان اللي هو عند حارق كان شعري كان نوار وعندو لي ماش صفار بدلتو نهار الجمعة صباح خفت هاديك الحالة خفت يحكمون مالك محمد كوبلاي 19 دي 11 71 لابا دولة مقام 400 كيلومتر من لابا نسكن في دولة تمقرات تابعة دائرة الأربعة نجار دخلت للماك 2012 دخلني بوعزيز اتش بي كنت زعما طريزون بوعزيز اتش بي مع حسين عزام يعطونا دي زافيش لافيشيوهم تاع ابل على مارش مش بارتيسيبي كونغري تاع الزلال هضروا بور الير برك البريزيدون الير طلع بريزيدون فرحات ومن بعد بوعزيز بريزيدون تاع لا ريجيون كبير بوعزيز اتش بي كان بريزيدون تاع الماك في لا ريجيون تاع قبال كاع كان شي طونجي كاين اللي ما كيستافد زعما في لا كونيكسيون برك المارشين تقبل لي تي في كندا ومن بعد كانت واحد المرأة رشيدة إدار كي كانت في الماك نورمالمون بريزيدون تاع ريجيون ويست جا واحد آخر ثاني اسمه يونس حمزي كاع حمد نسكن في الأربعة نفرات زايد 14 أكتوبر 1999 زايد في الأربعة نفرات ساكن في طريق المحجرة رد لاكاريا ضما لحسيم سعود سيرفور جيت ديريكت الكوميساريا عيطولي صحابي جيت دخلت شفت رجليه في الفيطو تاع لابوليس
شفت رجليه هكذا ضربته برجليه، شفت الزوج ما نعرفهمش كاع، واحد لابس تريكو دبو، واحد لابس بونطاكول كحل، الزوج تاع تيزي راشد داواه، قالوا لهم نحرقوه، درت له كارطون وحجر، درت له كارطون باش يزيد يشعل، هو ديجا شعل وبس يزيد يشعل، زدت الكارطون باش تشعل، شفت كارطون هذاك وزدت واحد اخر باش تشعل، اللي حرقوه هكذاك. كاين رمضان البنو هذاك، وكاين واحد يخدم طولي والاسم تاعو والله ما نعرفو، وكاين واحد مانوفري اسمه عمارة ولا محمد ولا معمار. درت فونرا على هذاك باش نخبي، باش على الناس ما حبيتش ندير موفيزيمون، يقول لي ما تسمح لي، لقيناه محروق، تسمح لي بزاف وباباه ثاني ما على بالناش، لا كونسيونس تاعنا ظنيناه هو اللي حرق. سعيد حسن 6/1/87 ولاد يحيى خضروش الميريه جيجل، يسكن مزرعه نزاري يشتري في الشراقع حاليا. مع الماك عندي علاقه في فيسبوك داير بروفيل نتاعي، كان كريم الفيسبوك نتاعو اسمه محمد أمازيغ، يكتب على الامازيغيه. قال لي لا تدخل فيه، قال لي واش من نيفو عندك؟ قلت له عندي انا 9. قال لي خويا الاخر نحاولوا كيفاش ندخلوك، ومنا محمد أمازيغ بدا معايا كونتاكت في وقت الحيره، بعث لي هذا محمد أمازيغ، بعث لي ميساج، قال لي بالك يزعف عليك مول البرنوس يقصد به فرحات مهني، هما يلبسوا البرنوس الابيض تاع القبايل. قال لي راك تسكن في بوشاوي، موقع استراتيجي يعني قريب بالك من كيلو دو با، قريب من عهد الاجرام، قريب من الكوموندمون تاع الجدارميه. علاش كاين محمد 16 12 1921 تيجي وجه شنو دايره التجاره شد كومبينيتو مالو قريت كتب المرشد تاع الدراري دخلت في 2016. انا نعرف بواجي شديد وشي العجاب ولوناش حمزي ورشيد الدراري راحت لفرنسا، هادو نعرفهم كي نروح لمارش ولا نروح لوسومبرمون، هادو لوناش حمزي ورشيد تاع المارش، وهادو تاع كيلو ليار. كان تكون لمارش نروح وتكون لوسومبرمون ولا انا نحوس على الفيدراليزم مع الشيخ لوطوموبيل الفيدراليزم، يعني نحب يكون الفيدراليزم في القبائل بلاد القبائل كيما تكون كاع الجزائر كيما هكذا فيدراليزم.